السلام عليكم، كيف دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده على قناتكم اسرار المطبخ مع زينب. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم وصفه سهله وبسيطه الهكا صابلي مالح دوز اتاي كيجي رائع وبلا عذاب. صراحه سهل بزاف ووصفه اللي كتجي مقرمشه ولذيذه بزاف. فخليكم معايا حتى الاخر باش تشوفوا المكونات اللي غادي نحتاجو باش نوجدوها، كذلك الطريقه ديال التحضير. فغادي نحتاجو على بركة الله 500 غرام ديال دقيق ابيض فرص خاص بالحلويات يكون من نوع جيد. غادي نضيف له واحد نص معلقه صغيره ديال الملح لان هاد الصابلي كيكون مالح فكنديروا له شويه الملح بالزيت. غادي نضيف كذلك معلقه كبيره السكر وغنضيف واحد نص كيس ديال الخميره ديال الحلوه تقريبا واحد 4 غرام. ما تكثروش خميره الحلوه بزاف باش ما يجيكمش صابلي منفوخ. غنحتاج واحد 3 الحبات ديال هكذا فرماج مكلس، واحد معلقه صغيره ديال الموطارد. فهاد الاضافات كامله كتخلي هاد الصابلي كيجينا بنين. يمكن لكم تستعملوا اي نوع ديال الجبن نتوما كتفضلوا الا ما بغيتوش تستعملوا المكلت فكيبقى لكم الاختيار. غنضيف كذلك 150 غرام ديال الزبده اللي عندي بدرجه حراره المطبخ كيف ما كتلاحظوا، فهي زبده بوماد باش كتسهل عليا انني نخدمها مع الدقيق. فهنا من بعد ما ضفت الزبده غادي نرمل هكذا الخليط كامل غير بالصباع ديالي كيف ما كتلاحظوا حتى يترمل وتخلي داك الزبده كامله في الدقيق بهاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. تقريبا واحد 5 ديال الدقائق كنديروا له هاد العمليه وحنا كنرملوه هكذا. من بعد كنضيف واحد 5 معالق كبار ديال زيت الزيتون تقريبا اقل من نصف كاس، وغادي نضيف حبه ديال البيض. وهنا بالنسبه باش غادي نجمع هاد الخليط فغادي نضيف تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الياغورت طبيعي مسوس او لا اكثر شويه على حسب النوع ديال الدقيق ديالكم، فما بين 2 حتى 3 ديال المعالق. وفي الاخر كنحصلوا على عجين اللي كيكون بهذا الشكل ما كندلكوش، غير كنجمعوه بحال هكذا فكيكون كافي فقط غير كيتجمع لنا وكنتوقفوا. بالنسبه لي هنا غادي نقسمو على 2 باش غادي نقسم هاد العجين بجوج ديال التنسيمات مختلفه. بالنسبه للجزء الاول غنضيف له اللوز هكذا مهرمش، فالكميه كتبقى على حسب الرغبه ديالكم. كذلك ضفت له شويه ديال الفرماج هكذا محكوك بالنسبه لي استعملت ايضا، وكذلك ضفت شويه ديال الخشخاش باش يعطيني هذاك اللون هكذا في الفقاس ديالي. ما كنعجنوش هكذا العجين، كنحاول كيف ما كتلاحظوا كندخل فيها هذوك المكونات اللي ضفت فقط غير ينسجموا مع العجين وكنتوقف. فهنا بالنسبه للعجين قبل ما تضيفوا فيه هاد الاضافات من الاحسن انكم تخليوه يرتاح واحد 10 ديال الدقائق من الاحسن عاد باش تضيفوا له هكذا. هنا كيف ما كتلاحظوا صافي فتجمع لي العجين غادي نخليه جانبا ونمر الجزء الثاني اللي غادي نضيف فيه. غنضيف فيه هكذا الزرارع كيف ما كتلاحظوا بالانواع ديالهم كيبقى لكم الاختيار. فضفت كذلك شويه ديال الزنجلان اسود وغادي نخدمه بنفس الطريقه حتى يندمجوا لي مزيان مع العجين بلا ما نعجنها، فقط هكذا غير كنحاول ندخلهم ونخليهم يرتاحوا واحد 10 ديال الدقائق اخرى. من بعد كناخذهم ونشكلهم هكذا دي بودان، كنحاولوا نضغطوا عليهم شويه باش كيبقى يدخلنا فيهم داكشي ما يخرجناش منهم، لان كما كتعرفوا العجين ديال الصابلي كتكون شويه مرمله وباش يجيونا هكذا مقرمشين ويجيونا رطبين في نفس الوقت. ما خصناش نقصحوا العجين بزاف. كيف ما لاحظتوا انا درتهم في هذا الليمون باش ياخذوا لي الشكل. يمكن لكم تاملوهم غير دي بودان تكملوا هكذا حتى تكملوا لهم الدوره مزيان وتلويهم في الفيلم اليمونتير مزيان مزيان. ومن بعد غادي نوضعهم في المجمد باش غادي يجمدوا شويه باش نقدر نقطعهم. بالنسبه لي انا استعملت هكذا هاد الليمون صراحه كيسهلوا العمليه. وضعت فيهم كيف ما لاحظتوا بلاستيك غذائي وهكذا كنثبتهم باش ياخذوا الشكل وغادي نغطيهم. هذا بالنسبه للجزء الاول ديال العجين. فكل جزء ديال العجين عطاني هكذا بوده في هذا القالب. هنا بالنسبه للجزء الثاني حتى هو بنفس الطريقه كنحاولوا نبقاو نضغطوا عليه حتى كيتشكلنا هكذا
وغادا نوضعو حتى هو بنفس الطريقه، نبقى نضغط عليه حتى ياخذ لي الشكل. من بعد كنوضعهم في المجمد تقريبا واحد المده ديال ساعه. ما تخليهمش تاني في المجمد بزاف حتى يقصحوا بزاف، لانكم ما غاديش تقدروا تقطعوهم، فقط غير كيشدوا راسهم وكنخرجوهم من المجمد. والا درتوهم دي بودا من الاحسن انكم تقسموهم هكذا على جوج، فيخرجوا لكم تقريبا 4 ديال لي بودان باش ما يعذبوكمش ويجيوكم ساهلين هكذا في التقطاع. صافي هنا من بعد ما جمدولي تقريبا خليتهم واحد الساعه في المجمد، غادي نزولهم هكذا من القالب ديالهم. فكنديروا داك البلاستيك الغذائي باش كيسهل علينا اننا نزولوهم. فإلا كانوا جامدين بزاف، حسينا بهم جامدين بزاف وكيتفرتوا لنا في التقطاع، كنخليوهم واحد 5 ديال الدقائق هكذا غير فوق سطح العمل ديالنا وكيطلقوا كيبداو يتقطعوا لنا بسهوله. وضروري ان السكين ديالنا يكون ماضي مزيان باش يتقطعوا لنا مزيان. كيف ما كتلاحظوا فانا كنقطعهم ما كيتفرتوا ما حتى شي حاجه. هنا بالنسبه للسمك ما كنديروهمش غلاظين وما نديروهمش رقاقين تاني بزاف باش ما يتحرقوش لنا في الفرن. فكيف ما كتلاحظوا هذا هو السمك اللي درت. صافي غادي نستمر هكذا نقطعهم ونوضعهم في الطاوه ديال الفرن اللي كيكون بطبيعه الحال فيها ورق ديال الطبخ. كيف ما كتلاحظوا الشكل ديالهم كيجي هكذا مزيان. فدائما ملي كنساليو التقطاع نعاودو نخليو نصف الماء نقطعوش ونديروه في المجمد، ما نخليوش برا لان غادي يرجع يذوب. ودابا غادي ندخلهم للفرن اللي كيكون مسخن على 160 درجه. تكون درجه الحراره قليله باش كياخذوا الوقت ديالهم ويجيونا مقرمشين ويتحمروا لنا هكذا كاملين بحال بحال. وبالنسبه لك كان عندكم فرن ديال الغاز فكديروا العافيه مهيله بحال باغيين طيبوا صابلي وكتخليوهم يطيبوا على خاطرهم حتى كيشدوا راسهم مزيان مزيان. فالفرن ديال الغاز غادي ياخذوا لكم شويه ديال الوقت لانكم غادي تنقصوا مزيان. فاهم حاجه هنايا هو الطريقه ديال الطياب ديالهم. فلا جهدتوا عليهم النار ما غاديش يجيكم زوينين، غادي يجيوكم رطبين بزاف وغادي يجيكم اللون ديالهم كذلك جميل. هنا بالنسبه للشكل ديال الثاني كيف ما لاحظتوا اللي درنا فيه هكذا الزراره المتنوعين، هذا هو الشكل ديالو كيف كيجي. غندخلو حتى هو الفرن بنفس الطريقه حتى يتحمر ومن بعد غادي نشوفوا الشكل النهائي ديال هاد الصابلي مالح ديالنا كيفاش كيجي. وهذا هو الشكل ديال صابلي مالح ديالنا كيفاش كيجي. كيجي لذيذ بزاف بالاشكال بجوج، ما تردوش انكم تجربوه. يمكن لكم تنوعوا هكذا في الاضافات اللي غادي تضيفوا له. ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم على خير والوصفه مقبله ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا الوصفه دائما مع اصدقائكم والعائله ديالكم. والى اللقاء.